السلام عليكم حبيباتي. وصفتنا ديال اليوم هي عبارة عن قنينطات، أو سيجار، أو لنام، بحشوة ديال السمك اللي كتجي رائعة جدا. كذلك سمعوا معايا القرمشة ديالهم كيجيو مقرمشين وزوينين، يعني كيبانوا بحال مقليين وهما طيبين في الفران. فانا كنفضل انني نطيبهم في الفران هكا ما تيهزوش الزيت بزاف، تيكونوا صحيين اكثر. الحشوة كتجي زوينة، ما كتجيش مزيتة، كتجي بنينة رائعة. كذلك الورقة كتجي رائعة ومقرمشة وهكا فيها لون جميل. كنتمنى إلا عجبتكم الوصفة ديال اليوم ما تنسونيش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تشجعوني أكثر فأكثر أنني نبقى دائما نعطي في القناة. أول حاجة هنا عندي خليط ديال الفواكه البحر، عندي شوية ديال الكالامار كروفيت، كذلك شوية ديال لي سوريمي وشوية ديال البزروك. عندي واحد القبضة ديال القزبر والمعدنوس، وعندي هنا التوابل الخاصة بالسمك اللي هما معلقة صغيرة ديال الملح، نصف ملعقة صغيرة ديال الكركم، معلقة صغيرة ديال التحميرة، نصف ملعقة صغيرة إبزار، كذلك كمون والقزبر. وعندي هنا واحد الخليط كناخد منه ملعقة صغيرة، هو هذا لو ميلونج مالان دو بواسون. هو ممكن يعني أنه هو إضافة جميلة، لكن ممكن الاستغناء عليه. كذلك عندي واحد 3 فصوص ديال الثوم، وعندي واحد نصف اللب ديال حامض مصير. كذلك هنا عندي القليل من السمك الأبيض، عندي هنا غنكة. ممكن تستعملوا أي سمك متوفر أو متواجد عندكم. هنا غادي نبدا بالسمك، غنحطو في واحد الصينيه اللي كتدخل للفرن. غنضيف عليه القليل من زيت الزيتون، القليل من الملح والقليل من الابزار. كذلك غنضيف عليه القليل من هذاك لو ميلونج مالان دو بواسون، اللي كيف ما قلت لكم هو كيبقى اختياري، هو كيبقى اضافه جميله ولكن اختياريه. وغادي ندخلو الفرن يطيب. من بعد نرجعو نتلاقاو ونشوفو الشكل ديالو. في هذا الاثناء غادي نمشي نوجد الشرموله ديال الحوت. كنحط في الاشواغ هذيك ربطه ديال القزبر والمعدنوس. بالنسبه للقزبر والمعدنوس من الافضل انكم شويه تكثروها البنات، ما ديروش يعني واحد الكميه اللي هي قليله، الحوت كيبغي الربيع. كذلك غادي نضيف هذاك التوابل كاملين اللي هما الثوم، الحامض مصير، هذاك الخليط ديال التحميرة، الإبزار، الكركم، الملح، وأخيرا القزبرة الجافة، يعني القزبرة حبوب، وهذاك لو ميلونج مع لان دو بواسون. كنخلطهم هكا، وغادي نضيف لهم القليل من زيت الزيتون غير باش نقدر انني نطحنهم في الاشواغ ديالي. وغادي نطحنهم مزيان حتى يتني ليا كلشي ويتخلطوا ليا المكونات كامله مزيان. كنحصلوا على شرموله على هذا الشكل، كنوضعها جانبا. كناخد هكا الكاسرونه اولا لابويل فاش غادي نخدم. كنحط هذاك الفواكه البحر ديالي كاملين فيها. غادي ناخد نصف الكميه ديال الشرموله اللي حضرت، غادي نضيفها مع هاد فواكه البحر، غنخلط جيدا. غنضيف القليل من زيت الزيتون كذلك، غنضيف عليها قليل من زيت الزيتون، وغادي نخليها طيب هكا تشحر. من الافضل انه تسدو. انا هنا سديت المقله ديالي وغنخليها كطيب. في الاول كتطلق الماء، ومن بعد كيبقى كينشف هذاك الماء حتى كيطيب لينا كلشي. كذلك ضفت هنا واحد 2 الاوراق ديال ورقه موسى وخليت كلشي كيطيب. الباقي ديال الشرموله انا ضفته هنايا مع شعريه صينيه ديال الارز. انا هنا استعملت ديال الارز، ممكن انكم تستعملوا الشعريه الصينيه يعني العاديه، فقط ان الشعريه الصينيه ديال الارز خصها ترطب في الماء سخون، بالخلاف ديال الاخرى اللي ممكن انكم ترطبوها فقط في الماء البارد. هنا هذاك يعني هذاك القليل ديال الحوت كان اللي عندي
طاب فأنا قطعته هكا على طريفات، حطيته على جنب. كذلك استعملت واحد العلبة ديال الطون. وجدت المزيج اللي درت بين الشعرية الصينية والتوابل. وهنا الفواكه البحر ديالي طابوا مزيان وشربوا هذاك الماء. دابا كناخذ هاد المكونات كاملة كنخلطها مع بعضياتها. غادي نخلطها مزيان. غنضيف ليها القليل من صلصة الصوجة. صلصة الصوجة كتواتى جدا مع السمك. هي كتبقى إضافة جميلة لكن كتبقى دائما اختيارية. غنحرك جيدا المكونات كاملة وغادي ندوز الورقة ديالي ديال البسطيلة. هنا عندي الورقة بسطيلة من الحجم الكبير، غنقطعها على جوج. فهداك النصف بالنسبه لي اللي ما غنخدمش به خصو دائما يبقى في ورق بلاستيكي باش ما تنشفش ليا الورقه. بالنسبه لهداك النصف الاخر كنحيد ليه هكا دوك الاطراف او الجوانب اللي كتكون شويه نشفات. هكا غادي نحلها. انا باغا نشكل قنينطات بمعنى انني غادي نقطع الورقه ديالي على جوج، غنديرها على شكل مثلثات. كنحل المثلثات ديالي وغادي نحتفظ بهم في الداخل كيس بلاستيكي. كل مرة كنحتاج كنجبد يعني قطعة من ورقة البسطيلة وكنرد الباقي كامل. كنخليه في الكيس البلاستيكي باش هكا ما تنشفش ليا الورقة وما تقطعش معايا. كذلك كنكون وجدت هذاك الخليط يعني ديال الماء مع القليل من الدقيق. تقريبا كيكون الخليط شويه ما ثقيلش وما خفيفش، بمعنى انه مثلا كيكون بحال الخليط ديال البغرير. ووجدت كذلك القليل من الزيت اللي درت معاه شويه ديال التحميره. انا كنضيف معاه التحميره لانه غندخلو الفرن ما غاديش نقليهم. بالنسبه للناس اللي غادي يقليوهم فما كتحتاجوش انكم تضيفوا التحميره لان الزيت كيحمر مزيان الورقه. هنا كنبدا. فانا حتى كندور الورقه يعني الدوره الاولى عاد من بعد كنجمع الاطراف. هكا كنظن انه احسن يعني كيجيوني هذوك القنينطات متيحفين زوينين في الشكل اكثر. الا لاحظتوا هذاك يعني الطرف الاخير ديال المثلث ما كندهنوش بالزيت. باش ملي ندير ليه الماء مع الدقيق هكا ونجمعوه يتشد ليا، لان الا كان تما الزيت غادي تحل ليا القنينطات ديالي في الفرن اولا في الزيت ديال القلي. صافي هكا غادي نستمر حتى غنكمل. بالنسبه ليا فاش كندور ما كنوركش على الورقه بزاف. يعني كنخدم بالمهل. هنا فقط سرعت شويه الفيديو باش الورقه ديالي ما تقطعش تبقى شاده في راسها وتبقى مزيانه. انا غادي نبقى حتى غادي نكمل الكميه كامله نفس الطريقه. دائما الزيت كندهن بالزيت. من الافضل انكم تدهنوا بالزيت. بالنسبه للناس اللي بغاو يدهنوا بالزبده من الاحسن انكم تدهنوا بالزبده نوازيط، بمعنى انه تديروا الزبده تغلي على النار حتى يمشي منها الحليب كامل، يتبخر منها الحليب كامل اللي فيها. كتولي واحد الزبده بلون مارون. ديك الساعة عاد ممكن انكم تدهنوا بها ورقة البسطيلة ديالكم باش الورقة ما تجيكمش رطبة. وتكون مقرمشة وكروكونت ملي طيب وتخرجوها. هنا غنستمر حتى نكمل الكمية كاملة. كنأكد لكم البنات انه على هذاك الطرف ديال المثلث ديال الورقة يعني اللي كنسدو في الاخير كندير فيه الماء والدقيق. ما خصش يكون فيه الزيت باش هكا كتسد ليا مزيان القنيطات ديالي وما كيتحلوش، خصوصا بالنسبه للناس اللي غادي يقليو في الزيت. اما بالنسبه للناس اللي غيدخلوا الفرن ممكن يستغناو على هاد المزيج اللي بين الماء والدقيق، وممكن فقط يستعملوا صفار البيض لان القنينطات ما كيتحلوش بزاف في الفرن بخلاف الزيت. فضروري كيكون هاد لو ميلونج بين الماء والدقيق. صافي انا غنستمر حتى غنكمل الكميه ديالي كامله اللي عندي ديال القنينطات. غنعمرهم بالحشوه وغادي نرجعو نتلاقاو. هنا القنينطات ديالنا كاملين وجدوا.
انا غناخد واحد الكميه اللي غادي ندخلها للفرن، وكميه اخرى غنحتفظ بها في المجمد. بالنسبه اللي غنحتفظ بها فكنوضعها هكا في واحد البواطات هكا ديال البلاستيك، وكنضغط عليها مزيان، كنسدها مزيان. المهم يكون ما كيدخلش ليها الهواء، كتدخل المجمد كتبقى يعني مزيانه. بالنسبه للباقي انا دهنته بالزيت مع البابريكا باش يعطيني لون، ودخلته الفرن. وبطبيعه الحال قبل ما ندخله تقبت شويه الورقه بالكوردون او بالعود ديال الاسنان الخاص بالاسنان، باش هكا ما تنفخش وما تطرطقش وما تفرقعش لكم الورقه. هكا تنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديال اليوم. نخليكم على خير، ونتمنى انكم تضغطوا على اشتراك وتفعلوا الجرس، ما تنسوش. الى اللقاء.